السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في قناة الهواري. معكم إسماعيل. بعد الصلاة على الحبيب عليه الصلاة والسلام. النهاردة وصفتنا عن حساسية الصدر وعلاج آلام الرأس، وكمان الوصفة دي يا جماعة بتخفف مرض الربو وضيق التنفس وآلام العظام الناتجة عن البرد طبعا، والصداع النصفي والجيوب الأنفية والعطس المتكرر. وهي طبعا احنا جايبين لكم وصفة بسيطة ومش هنكلفكم حاجة إن شاء الله. هي عبارة عن قرنفل مطحون زي ما انتم شايفين كده، والحبه السوداء مطحونه برضو، والليمون. الليمون يا جماعه طبعا جميل لحساسيه الصدر، والقرنفل والحبه السوداء او حبه البركه او الكمون الاسود، مكونات سهله وموجوده في اي بيت ان شاء الله. فهنجيب اول حاجه كده كوبايه، تمام كده. وبعد كده هنجيب ليمونه كده هنقطعها نصين، وبعد كده بقى ايه، هناخد بقى نعصر الليمونه كده على قد ما نقدر، تمام كده، في الكوبايه دي. بس هنحاول هناخد اللب بتاع الليمونه، يعني جسم الليمونه كله ان شاء الله كده هنعصره في الكوبايه دي اهو زي ما انتم شايفين كده. وكده احنا بنعصر ليمونتنا بقى الحلوه كده في الكوبايه دي اهو. هنحاول على قد ما نقدر كده هناخد لب الليمونه، القشر اللي جوه ده يا جماعه او جسم الليمونه من جوه ده مفيد جدا بفيتامين سي، وطبعا الليمون غني لعلاج البرد ان شاء الله كده، وربنا الشافي في الاول وفي الاخر، تمام كده. وبعد كده بقى هنجيب بقى ايه، نص معلقه حبه البركه او الكمون الاسود اهو، نص معلقه. وبعد كده نص معلقه قرنفل. الوصفه دي طبعا لو هتتعمل للاطفال هنبقى نص الكميه بالظبط كده ان شاء الله. يعني حطينا مثلا نص معلقه قرنفل، يبقى هنحط نص الكميه ربع معلقه او اقل من ربع معلقه شويه، عشان القرنفل طبعا عارفينه حامي والاطفال مش هتستحمله او مش هتتحمله. وهنحط ربع معلقه كمون اسود او حبه البركه، ونص ليمونه. بدل ما ناخد ليمونه هناخد نص ليمونه ان شاء الله طبعا الوصفه دي. وبعد كده هنجيبوا ايه، الميه بتاعتنا كده السخنه، تمام كده، هنحطها على الكوب كده. وهنجيبوا المعلقه بتاعتنا القياسيه دي كده، جايب لكم معلقه النهارده اطول معلقه، تمام كده اهو. هنقلب طبعا كل المكونات دي مع بعض ان شاء الله، تمام كده. وبعد كده ان شاء الله هناخد الوصفه دي ازاي. الوصفه دي طبعا هناخدها لو ضيق تنفس او لا قدر الله عندنا ربو او عندنا بلغم او كحه، كل ده على صدرنا ان شاء الله، تمام باذن الله كده. هتفيد الصدر بتاعنا ان شاء الله وهتفيدنا باذن الله، ووصفه جميله. لو للاطفال زي ما قلنا هناخد ربع معلقه حبه البركه، وهناخد ربع معلقه قرنفل، وهناخد نص ليمونه، وكمان ممكن نحليها لهم بالعسل الابيض. هتفيدهم ان شاء الله وهيبقى طعمها لذيذ خلال ان شاء الله 7 ايام بالظبط كده، 7 ايام او اسبوع بالظبط كده ان شاء الله. مش هنلاقي خالص لا الام كده في الراس عندنا او صداع نصفي او عطس متكرر ان شاء الله. وصفه هتفيدنا باذن الله، ضيق في التنفس مفيش، رطوبه في العظم مفيش، ان شاء الله هتفيدكم باذن الله. ما تنسوش تدعونا وما تنسوش تدعمونا بلايك او تشتركوا في القناه، الناس اللي بيزورونا اول مره في قناتنا ان شاء الله. يا رب الفيديو يعجبكم النهارده والوصفه بتاعت النهارده تعجبكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.